هل حاكم المغرب قال الأضحية حرام؟ بعضكم موجود يقول إن حرصنا على تمكينكم من الوفاء بهذه الشعيرة الدينية، إن حرصنا على تمكينكم من الوفاء بهذه الشعيرة الدينية في أحسن الظروف يواكبه واجب استحضارنا لما يواجه بلادنا من تحديات مناخية واقتصادية أدت إلى تسجيل تراجع كبير في أعداد الماشية. ولهذه الغاية تراجع كبير في أعداد الماشية. ليست المسألة متعلقة بشعيرة الأضحية في حد ذاته. نعم. ولهذه الغاية وأخذا بعين الاعتبار أن عيد الأضحى هو سنة مؤكدة مع الاستطاعة. شوف، عيد الأضحى سنة مؤكدة يؤكد هذا. فإن القيام بها مع الاستطاعة. طبعا وبالكلمة يمكن لعل الكلام عن الأضحية نفسها أنها سنة مؤكدة، يبقى راجل بيقرر أن الأضحية إيه؟ سنة مؤكدة مع إيه؟ مع الاستطاعة. إذا هو بيتكلم في بند الاستطاعة، سنة مؤكدة مع الاستطاعة، يبقى الرجل لا يحرم ولا يجرب الأضحية. نعم. فإن القيام بها في هذه الظروف الصعبة سيلحق ضررا محققا بفئات كبيرة من أبناء شعبنا، لا سيما ذوي الدخل المحدود، وفقا لما يقتضيه واجبنا في رفع الحرج والضرر وإقامة التيسير. اجتهاده ان بعض الناس حريص على انه يذبح وكذا مع غلاء الاسعار، فاحنا بنرفق بهم، فمن هذا الواجب والتزاما بما ورد في الآية القرآنية وما جعل عليكم في الدين من حرج، فإننا نهيب بالشعب إلى عدم القيام بشعيرة. نهيب. إذا هذه نصيحة عامة، نهيب، لكن نجرم، نقرر ونقنن أن إذا أدركنا واحدا فعل ذلك فعلنا فيه الأفاعيل، أبدا. نهيب نصيحة عامة. فإننا نهيب بالشعب إلى عدم القيام بشعيرة أضحية العيد لهذه السنة، بس لهذه السنة تقييد نظرا للظروف. وسيقوم بذبح الأضحية نيابة عن الشعب المغربي اقتداء بالرسول صلى الله عليه وسلم عندما ذبح كبشين وقال هذا لنفسي وهذا عن أمتي. يبقى هذا الشهادة. هل الرجل ألزم؟ طبعا المسألة الأخيرة فيها نظر طبعا، لكن هل الرجل ألزم؟ أبدا. نهيب بهذا. طيب الرجل قالها في إشكالية بينه وبين شعيرة الأضحية، حتى نقول أبحت الزنا وأبحت الخمر وأبحت ما أدريك ما يكون صبر العدوي. هذه عادته في قرون الصلاة في البيوت. نفس المسألة ربطها بالحكام. مسألة المقاطعة أيضا، وربط المقاطعة بالحكام إذا رأوا لنظر المصالح العامة في البلاد تأتي تقاطع والبلاد تحتاج، يبقى دي مسألة حكام. الحاكم يجاهد بالمقاطعة، هذه من أمور الجهاد، هذا سلاح، والجهاد لا يحمله إلا الحاكم.